السلام عليكم، معكم دكتور دويب عبد المجيب، اختصاصي بامراض القلب والشرايين بمدينة الدار البيضاء. اولا بغيت نشكر الجميع اللي تبع la première vidéo ديالي ولقات واحد الاعجاب و les commentaires كانوا زويونين. واخا انا ما موالفش تندير les vidéos، قلت ندير لكم une petite vidéo على la vitamine D اليوم، لان كلشي دابا confiné في الدار ما تيخرج، donc كاين un manque d'ensoleillement، قليل اللي تي exposa le soleil. في ساير الايام normalement بحال اللي تتعرفوا خص الواحد ولا بدا يعريد شوية دريعاتو ورجيلاتو واحد نص ساعة ساعة في النهار باش تضرب فيه الشمس. Mais bon، maintenant مع الواحد ما تيخرجش بزاف وهذا، donc غادي يكون un problème de vitamine D. Donc بغيت نقول لكم اولا شنو هما الاعراض، وثانيا شنو هما les aliments اللي يمكن لهم يخلفوا لكم داك le manque de vitamine D. الاعراض شنو هما؟ هما surtout l'irritabilité، العصب، الواحد تيولي stressé، un peu tendu، متوتر، un peu déprimé، ال moral ما كاينش، surtout avec ce qui se passe. و تيكونوا des fois عنده les crampes، la fatigue، le symptôme le plus important، العلامة الكبيرة الكل كل هما la fatigue. Et bien sûr ملي تيكبر الواحد هذاك الساعة تيوقعوا مشاكل اخرى، لان بحال اللي تتعرفوا la vitamine D لاش تتصلح؟ هي اللي تتشد les transporteurs، هي تتهز الكالسيوم وتت transporter للعظم باش يدخل العظم. بلا la vitamine D الكالسيوم بحال ما خديتيهش، وداك الكالسيوم هو اللي تيصحح العظم. Donc الواحد ملي تيكبر الا ما كان عنده déficit ناقص ال vitamine D غادي يولي عنده العظام هشاش والحريق في الظهر، les tassements، غادي يبداو يهبطوا les vertèbres وداكشي. Donc هذا هو الاهمية ديال la vitamine D. دابا كيفاش نخلفوا هاد la vitamine D puisque ما كاينش الخروج؟ Le seul moyen، c'est l'alimentation. Il vaut mieux prévenir que guérir. Donc انا تنصح الناس فعوض ما يبقاو يديروا les analyses la vitamine D، من غير في الحالة الا كانت la fatigue كبيرة وهذا، il vaut mieux éviter باش يبقى يضيع فلوسه في les analyses، يمشي ياكلهم في التغذية اللي riche en vitamine D. شنو هي التغذية اللي riche en vitamine D؟ اولا الحوت. Alors الحوت اللي فيه بزاف la vitamine D، عندك السردين، mais il faut éviter باش تاكلو بالزيت لان تيولي فيه الكوليسترول بزاف. كاين ال maquereau، la truite، كاين les fruits de mer، mais attention، les fruits de mer sont riches en cholestérol، donc ne pas trop en abuser، ما تاكلش منهم بزاف. وكاين ال saumon، ال saumon فيه بزاف ديال la vitamine D، donc تنصحكم بالسردين وال saumon على حسب الامكانيات. وكاين bien sûr le thon. Le thon، il est très riche en vitamine D. Le thon هي ديال البواطه، حيدوا منها الزيت وديروها في la salade، c'est très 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 bien. كاين les champignons، يمكن لك ديرهم حتى هما في la salade، يمكن لك ديرهم في la pizza، حتى هما ils sont très riches en vitamine D. Et enfin كاين le lait. Alors pour le lait، il faut le prendre écrémé ولا semi-écrémé، ما تاخذوش lait entier باش ما يكونش فيه الكوليسترول. Donc فيه et le calcium et la vitamine D، c'est très bien. Et enfin كاين البيض. Bon، المشكل ديال البيض c'est que c'est riche en cholestérol، تنصحكم تاخذوه le blanc d'œuf. Voilà، j'espère que هذا le petit résumé يعجبكم. شكرا لكم والى اللقاء.